السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. الوصفة تاعنا تاع اليوم جبنا لكم les crêpes المقرمشين اللي دايرين حاله واللي يتباعوا بسومه خيالية. جبت لكم الوصفة الناجحة 100%، برك تبعوا la vidéo حتى الاخير وتبعوا كامل المراحل وان شاء الله تنجح لكم الوصفة تاعنا. برك ما عليكم غير تجربوها وردوا لنا الخبر. كما راكم تشوفوا الشكل تاعها يجي الله يبارك، وما نهضروش على تقرميش فيها، هو تقرميش. ندوق معكم شوية، بسم الله. واحد تقرميش يا خوتي الله يبارك، والبنه ما نهضروش عليها. بسم الله. نسحقوا في الوصفة تاعنا؟ عندنا ثلاث بايات تاع بيض، اثنين ملاعق تاع سكر، نطلعوا ال blanc d'œuf تاعنا bien sûr. زدنا هنايا نصف لتر تاع حليب يكون بارد، اي نوع تاع حليب تاع شكاره ولا كونديا، l'essentiel يكون بارد باش يطلع لكم rapidement. زدنا له اثنين ملاعق تاع فانيلا وطلعنا بال batteur. هنا زدنا عندنا اثنين كيسان مليانين تاع فرينه، voilà غربلناهم bien sûr، ما ديروهمش directement، غربلناهم ورانا نخلطوا بال batteur تاعنا. كما راكم تشوفوا وصفه ناجحه، برك تبعوا المقادير. هنا عندنا اثنين ملاعق تاع sole ذايبين تانيك ويكونوا باردين، ما يكونوش حامين باش ما يطيحوا لكمش la mousse تاعكم. زدنا هنايا البيض تاعنا هذاك blanc d'œuf تاعنا رانا زدناه بهذه الطريقة، درنا كامل هذوك اثنين ثلاث حبات تاع بيض ونخلطوه تانيك كما راكم تشوفوا. voilà نقدروا نخدموا بال batteur ولا بال fouet في هذه المرحلة ماشي مشكلة، لازم تخدموا بال batteur ولا في ال pétrin تاعكم ماشي مشكلة. بهذه الطريقة نخلطوا bien باش كامل هذاك البيض والفرينه يتخلطوا لنا bien كما راكم تشوفوا. بهذه الطريقة راني كشو نطول معكم شوية la vidéo باش تشوفوا كامل المراحل وكيفاش خدمت. voilà دركا هذا هو القوام تاعها، يجي هكا يجي سايل شوية، ما تجيش عجينه كاع متماسكة ولا كيما تاع les crêpes اللي مضارين نخدموه في المنزل، شغل يجوا خفاف. directement المقله تاعنا على نار تكون هادية، لازم تكون هادية ولازم نخدموه هنا rapidement. كما راكم تشوفوا راني بال pinceau، انا خدمت بهذا ال pinceau ولا اي نوع تاع pinceau عندكم في الدار تقدروا تخدموا به tout كامل. bon انا خدمت بهذه المقله، مقلة عادية اللي ما تلصقش، وانتم لا عندكم هذيك تاع les crêpes تقدروا تخدموا فيها، لا même هذيك تاع اللي نخدموا فيها المسمن تاعنا ولا كاش حاجة، l'essentiel تكون حاجة تكون كبيرة. انا خدمت في مقلة صغيرة شوية، على هذيك الخبزة تاعنا خرجوا لي شوية صغار، وانتم لكم الاختيار. انا برك عطيتكم انا هذه اللي عندي خدمت عليها، وانتم المتواجدة عندكم تقدروا تخدموا بها. bien sûr لازم تكون المقله تاعكم ما تلصقش، لازم تكون ما تلصقش. voilà بهذه الطريقة حتى نشوفوها بدات تحمر من الفوق ولا بدات كيما تشوفوا دير la couleur marron من الفوق، نعرفوا باللي les feuilles تاعنا راهم واجدين. directement هنا عندنا tartiner chocolat tartiner، حميتها غير في ال bain-marie ولا تزيدوا لها شوية تاع زيت برك، غير شوية برك تاع زيت. directement غير تخرجوا la feuille من المقله تاعكم نديروا لها كمية تاع شوكولا بهذه الطريقة، نفوتوها كامل على الحبة. Bon دروك هنايا تقدروا ديروا شحال من طبقه، انا درت 10 طبقات وانتم لكم الاختيار لا ديروا 10 ولا 8، l'essentiel ما تكثروش بزاف فوق ال10 باش ما يجيكمش هكا غليظة بزاف. donc كيما راكم تشوفوا الشوكولا تاعكم لازم تكون تانيك طالقه روحها شوية، ما تجيش هذيك اللي متماسكة باش ما تكسر لكمش الحبات، parce que الحبات يجوا croustillants يجوا مقرمشين. بهذه الطريقة نديرو كامل الشوكولا على الحبة تاعنا ونبداو دركا نخدمو، نبداو نطيبو، غير نطيبو الحبة directement نديروها فوق اختها ونديرو الشوكولا تاعنا بهذه الطريقة. غير طيب واحدة نديرو كيما قلت لكم حتى نلحقوا ل8 ولا ل10، دركا تبقى عندكم نتوما اختيارية بهذه الطريقة. Bon كي شغل كي ديروها زيروا عليها غير شوية باش تقبض روحها غير à peine برك، ونزيدو الشوكولا تاعنا بهذه الطريقة. شوفوا راني داير 10 طبقات هنا. Voilà دركا شي درتها هنا في سنيوه وحده اخرى باش نزير عليها، لازم تزيروا عليها من بعد اللي ديروا كامل الطبقات. جيبوا كاش حاجة هكا دايرة وتكون مسطحة وزيروا عليها bien. من بعد انا شادرت هذيك الزيادة الفوقانيه كاع اللي كانت في القنت هذوك تاع المقله قلعتها بالخدمي، درت هكا طبسي كبير وقلعت كامل هذيك الزيادة. من بعد هنا قطعت كيما راكم تشوفوا. هنا يبقى لكم التزيين اختياري. Bon انا درت شوية banane، شوية تاع la fraise، شوية قرقاع، شوية لوز. درك هنا تبقى عندكم نتوما كل واحدة ولا كل واحد كيفاش يبغي يزين les crêpes تاعو. دوكا تبقى طريقه عندكم نتوما، انا عطيتكم طريقه بسيطة برك حاجة خفيفة وانتم لكم الاختيار. Voilà كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل اللي خدمته التالي في la fin، شوية تاع كاع شوية شوية. دوكا كيما قلت لكم تبقى عندكم نتوما. زدنا هنايا كمية تاع شوكولا تاني اللي بقات لنا هذيك tartiner، راني درتها كيما هكا باش نزوق بها من الفوق. تقدروا ديروا chocolat blanc، تقدروا كيما قلت لكم هنا كل وحده ولا كل واحد كيفاش يبغي يزين هاد les crêpes تاعو. وهذه هي الوصفة تاعنا كيما راكم تشوفوا راهي ناجحة كيما قلت لكم ومن اول تجربه. برك ما تنساوش تفرجوا la vidéo حتى الاخر، واذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش خلونا like وبارطاجونا la vidéo وخلونا تعليق صغير، وما تنساوش الاشتراك ثم الاشتراك. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وعام سعيد والسلام.